يلا يلا. السلام عليكم يا احلى عالم، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد وتحدي جديد. اليوم الفيديو كثير مختلف عن الفيديوهات اللي شفتوها في القناة. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، راح تكون قدام أمجد، راح يختار وحدة منهم. قدامي وقدامك، ما قدام امجد. مزبوط. لا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس وتكتبوا لنا في التعليقات من وين عم تتابعونا بعلم بلدكم. حطوا لنا حطوا لنا تعليق، حطوا لنا like، وحطوا روابط حباساتنا بصندوق الوصف. روابط حباساتنا بصندوق الوصف. لا تستو تشتروا. يا جماعة روابط حساباتنا بصندوق الوصف، لا تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم كل جديد. حبيشكم. Let's go. أول ورقة، ثاني ورقة، ثالث ورقة، رابع ورقة. أول ورقة راح يكون شو؟ حامض، مالح، حار، حلو. خلونا نبشر الفيديو، خلي المصور يخربط لنا. طيب يلا. يعني أنت دايما بتشك فيني. شايفك عم تغش. أنا دايما أنت بتشك فيني. أنت بتحط لأنك غشاش. أنت اختار. طيب خليني آخذ هي. خلينا ناخذ هي. واحد، اثنين، ثلاثة. حار. يا جماعة هلا مثل ما لكم شايفين الحار رح ياكلوا مع البان كيك. الحامض مع البان كيك. حامض ليمون مركز. فليفلة حتى طبيعية. خليني احط لك اياها انا اول شيء طبعا، لانه انت بالعادة دايما. انا بحط. يا رب بسم الله. انا ما حطيت لك كلها، ما حطيت لك كلها، خلص. يلا امجد، يلا على السريع امجد، يلا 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 يلا. واحد، اثنين، اثنين، ثلاثة. حسب مثل الفطاير. ايوه ايوه ايوه. بان كيك. حمض حمض. يعطيك العافية. شو؟ لا مستحيل تاكل. ليش عم ناكله؟ على الجولة اللي بعدها. جاهز امجد؟ جاهز اخوي. يلا اعطينا الجولة اللي بعدها. الجولة الثانية. يا جماعة انا هلا ما شفت الورقة خربت. انت okay؟ انا واثق فيك، انا واثق فيك ثقة عمياء، ثقة عمياء، ثقة عمياء. مالح. حلو. امجد طلع له الحلو، انا طلع لي المالح. مع شوكولاتة. شوكولاتة. مالح؟ لا تكتر عشان ما كتر لك. بس بس. شو بس؟ ما حطيت لك شيء. بس خلونا نسمي بسم الله امجد. طب ليش ما حطيت لي بانكيك مع شوكولاتة؟ لك قد ايش شكلها هي؟ طيبة؟ طيبة. صح ولا؟ حلو. خلونا نروح على الجولة اللي بعدها. الجولة الثالثة. يا جماعة هلا رح نرجع نعطي للمصور مشان يخربط لنا. تفضل، بدك تختار انت ولا اختار انا؟ خلينا نبلش انا. تفضل، مشان دايما عم بيقولوا لي انه انا عم بغش، فتفضل شو انت بدك تبلش؟ اي واحد. تمام. انا رح اخذ خذ من قدام. هاي. حلو. اوه! اذا طلع لي الحار انا قبلان بالحامض واللفان. خلونا نشوف شو رح ناكل، الحار والحامض. حامض؟ مي هلا؟ لا. هذا الفلفل الحار المطحون اللي حابب يجيبه امجد ويجربه فيني. شيبس. الخطوة الأولى. هي عم بكتر مشان ما تقولوا ما عم بكتر. okay، ورح نعمل الخطوة الثانية. حوش رجيت هو حد له هو. اعطينا دوقة. ايوه. يا الله. شو شعورك بدك تاكل ايه؟ اعطيني الوصفة. شو؟ شرب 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 بلا بلا. هي رجلين نملة ميتة. هي الفليفلة نفسها دهنلان له ظهر الفروجة، وإذا بتروحوا بتراقبوا بنص الفيديو تقريبا كان عبد الله عم ياكل ويوقف يطلع يمين يسار، حاسس في شيء غلط، بس لانه انشوت فيمكن راحت الحدود، ما كثير اسمع. طلع طلع فليفلة. طلع طلع طلع. ما راح نطول عليكم، خلونا نروح على الجولة اللي بعدها. على الجولة اللي بعدها، على الجولة اللي بعدها. يعني بدك تختار. انا دائما عم بختار اللي قدامك من اول الفيديو، صح؟ تفضل بلش انت. لا لحظة، شو؟ مالح. حلو. يا جماعة اثنين كيك واثنين كيك. بس عن جد ما حلو طيب. يا جماعة امجد رح ياكل العسل. جولة الانتقام، الحمد لله. شوفوا يا جماعة، اهلا وسهلا فيكم قناة امجدوف للطبخ. اول شيء عندنا هي الكيكة، شو بنسوي؟ يا جماعة انسوا الفكرة، يعطيكم العافية. فرطيت. أوه. ضيعتني. لك لحظة لحظة، لا تروحوا. لك فرطت. لك منو انت؟ لك فرطت فرطت. لك جيب لي صحن، فرطت فرطت. لك رجلك رجلك بدي كرشي معك، خليني. بسم الله الرحمن الرحيم. لك فرطت فرطت. لا يا جماعة، لك لا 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 لا. كثير عم بكتب توت وانا عم تاكلها. لك طلع، ما اكلت لقمة، طلع. العسل وينه؟ ما في معنا؟ شوف راح احط انا. حط لما تشوف ضميرك انت وضميرك، اذا في ضمير. خلص. انا راح اكون قد التحدي. دوق. حل عني، دوق دوق. مشان شو انا بدي اكل؟ شو الي؟ حل عني. شو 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 ما بدي، كل انت. هات. الله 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 كبير، عم يهرهر الملح. عم يكب، ما حطيت شيء يا عم يهرهر. إيه. نزلت كبتوله. لا مستحيل. طيارة مستحيل. طيارة. لا مستحيل. طيارة طيارة. لا مستحيل. طيارة. لا لا. مليانة ملح. على الجولة اللي بعدها يا جماعة، الجولة اللي قبل الأخيرة المصور يخربط لنا. لا لا. طلع حساسية. اختار انت. لا ما بدي اختار، انت بتقول لي. ايش اقسم بالله عملت هيك؟ هي انا. انا شفتها خضراء قلت هي حامض. لازم الواحد يجيب الفيديو، اقسم بالله العظيم اني ما اغش. يلا حامض. يا جماعة انا باربيكيو وامجد دبس رمان حامض. شو اسم الرمان في بلدكم؟ اكتبوا لنا اسم بلدكم. يلا. الرمان في بلدكم. تفضلوا يا جماعة. يا محمد يا محمد يا محمد، شو راح يصير؟ لا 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 حرام، لا لا حاج، تمام حاج، okay okay okay، لك اكثر. ايه خلاص. كلام دخنة. يعني طيبة؟ مقبولة مقبولة نوعا ما. انا عندي لا جرب، ولكن في error انت عم تاكل. يا طالما امجد مستمتع خلونا نروح على الجولة الأخيرة. يا جماعة الجولة الأخيرة. غمض عيونك. لا المصور هلا اخذ استراحة. دايما عم تختار انت لي، دايما بدي اختار انا لي. روح. اسمح لي. روح. حار. ما شو بدك تاكل؟ وهي لامجد والله الثوم الحار. اي كان كسرتي. لحظة شو هذا؟ لحظة لحظة شو؟ شوكولا. انا حلو. طلع لك حلو؟ انا حلو. انت شوف بالاندومي، شوف شو حط لي حلو مع شوكولا اندومي. وهو هلا هيدي ذاتا حلو. بالله ما بغش، اكتبوا لي بالتعليقات بالله ما زلمة، بغش. كل فيديو ما توفقت، هلا توفقت مشي حالي. ما توفقت. لا لا نفتحها، هي ما نفتحها. اوه رح نعمل هيك، المنظر مؤلم. لا لا امجد انا بحط. لك شو انت بتحط؟ انا بحط. انت حطيت لحالك، انا بحط لا، حط لحالي. خوخ. لا ما بدي، لا. لا ما بدي، انت حطيت لحالك. ايدك انت حطيت لحالك، ايدك رجع لك تركب حالي اخذ هاي اضطر تسكر، اضطر تسكر، تفتح طرف ما بعده. دخلك، ما بتصير. ما دخلك، ما برضى. ايدك والله. ايدك والله. ايدك ايدك توم. اكتبوا لنا في التعليقات انه والله انا رح لك اياها. لا حول، حاج تحلو. والله ما اعطيتك اياها الثاني. لهون وصلنا لنهاية الفيديو معكم اليوم. اذا حبيتوا نعمل فيديوهات شكرا القناة تفرجوا لحد يوصلكم كل جديد. سلام. في عندك شيء خطأ اليوم؟ اي بسرعة. وروابط حباس يو وروابط حساباتنا بصندوق الوصف، لا تنكو لا تنكو. والله صعبة، حطوا كاميرا قدامكم وجربوا شوفوا. يلا. وروابط حساباتنا بصندوق الوصف، لا تروحوا لا تروحوا. روح روح. رجع. رجع. لا لا، 5 ليرات. 5 ليرات. 5 مغري مغري. 5 ليرات ونطلع من الفيديو. بعطيك 5 ليرات ونروح. تمام، كمل لحالك بس الباقي كله لك. روابط حساباتنا، روابط حساباتنا بصندوق الوصف. روح، لا لحظة لحظة.